4 اشهر الرجل بايقني الي شخصيا، بايقني الي شخصيا، بايقني الي شخصيا اخوان، يشهد الله عز وجل. احمد الامامي باقني. الان مستعد اطلع لكم محادثات. هذا كتاب تبيين الكافي ب 260 الف، لقيته ب 95 الف بالنجف، ب 95 الف سعره، 95 الف سعره. عيب عليكم انتم، مو عيب علينا، حتى تعرفون حقيقته، حتى تعرفون حقيقته. هذا البداية والنهاية. شوفني كتاب ودز لي كتاب ثاني ب 220 الف، لما شفته بالنجف سعره 35 الف، والله العظيم 35 الف. هذا وسائل الشيعة مشقق، والله مشقق الكتاب، مشقق زين، الكتاب مشقق والله العظيم. هيك الزمه الزق بيه، الزق بيه. دز لي اياه ب 145 الف، بالنجف لقيناه ب 90 الف. الشحن وحد باقني بالشحن 200 دولار، دزينا له فلوس الشحن وحد. شنو اكو شحن؟ وبالعراق 100 الفلوس قال لي 35 الف مال النقل انطيته ياهن، 35 الف مال النقل انطيته ياهن، والشحن 900 دولار، دفع من عندهن 800، وهنا أنا دفعت 200 بالسويداني، دفعت 200 بالسويد، ودز لي الوصل نسخه من الوصل. كل ذا تردون اسوي لكم فيديوهات واشوفكم المحادثات، بس انا ما اريد انزل لان انا خلص صاحب الزمان، بس اذا يريد يواجهني بث ببث انا اتواجه وياه وافتح كاميرا. زين، افتح كاميرا واطلع اصعد من تليفون ثاني لان المحادثات كلها بهذا التليفون، واشوفكم كل المحادثات والاسعار والمبلغ اللي حولنا له اياه بالوصولات كلها واصله. واضافه يعني انا اكبر، نعم انا اعرف شيخ علاء فعلا، تراني اكبر من هذا. نعم. هذا احمد اللي مسمي نفسه شيعي يعني، بس هو ما قاعد يتجاوز، ما ساكت، قاعد يتجاوز.